المسيرة تكمل. واسقاط الشفاره. هذا انتصار ساحق لنا حنايا. عداوي بالتصوير وحبيهم، عداوي بالتصوير، لان الكلمة ديالنا قلناها للشعب. الاخوان والاخوات كنا كاملين الصوت المكاتمه ابو الصباح كاملين، نساء ورجال وشباب، غتمشيو لصناديق الاقتراع وتصوتوا للكتاب ويخرجوا الالاف. هاد الالاف ماشي يجيبوا غير مقعد في البرلمان، يجيبوا جوج المقاعد. اذا كنحضروهم. الفلوس كانت كتفرق. سجلنا بزاف ديال الخروقات، ولكن عندنا اليقين في هاد الشرفاء. الشرفاء اللي خرجوا اليوم غادي يصوتوا معنا، غادي ينجحوا، يدفعوا الفلوس، يديروا العشاوات، يديروا اللي يديروا. نصر ساحق. حنا ما كنقولوش السلطات متواطئه، ولكن كنحدوا اي تزوير. ونقول لكم واحد القضية، سمعوا لي انايا، الحاجة اللي قلتها لكم ديروها. راه حنا متبعين الحوايج وحذاري.